በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ ሰላም እግዚአብሔር ንዓኹም ይኹን ኣብ ኩሉ ክልኦር ንዓት ዓለም እትርከቡ ህዝበ ክርስቲያን ስድራ ቤት እግዚአብሔር ደቂ ዓድም ቅዱሳን ከመይ ኣለኹም ከመይ ቀኒኹም እሺ እምበኣር ንሎም መዓልቲ ሓደ ሕቶ ሒዝና መፂና ኣለና እሺ ክቡር ኣቦና እንኳዕ ብሰላም መጻኹም ፈቃደኛ ኾንኩም ነዚ ቅድሚ ሰሙናት ኣብ መራኸቢ ብዙሓን ዝተፈነወ ሕቶታት ከተብሩልና ስለ መጻኹም نمسكناكم كبرها بالله هراي مبار تحت أنت أتبل أب مرخو بزحان أب بزحات سبات يا بزحات سبات كزارو بلا قنيم بزحات سبات وين إنناتهم حتى رأيت نكهو بلا قنيم السخان تعتبل أما الرخو بزحان استفنوت فيديو خوينا أو أرتدوكساويين وقانات نازخونو بخلتي صوتا زركوا حواتنا مكفالن كتعن فتيرا قنيا تحتو مالتي نساخا انت ازبل ابقع زون عبرا هيوت كولاديت كان سبيت خانسن نمن تقدم نمن كتب الزبلي ازي كان انتاي بقدست بيت كريستيانا انتاي عينت مبرهات ولاديت كتقدم له وادي زبلس وي بعلت بيت كا سبيت خاي زبل ازي ابو زحات سبات حتى زفتر بوز حسابات وين نناتهم ما برهنديم كوبلو قنيم اسكي أرثوذكس قدس بيت كريستيان ناخي نزي حتى زي كمي تقول سوي كمي تورها عددو سبيت بزبل المبرح خطبنا دايلنا نيرنا እሺ كبرها بالله بسم አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ ገላጺ አብራሂ መንፈስ ቅዱስ ምስጢሩ ጥሩሃልና እዚ ዘለናዮ زمن نزخم زعينة حتوتات مستخصصة انتهينا نبلو اتقدم زي كاتع نظرة لومي كاتع اتقدم مستملسة لمحو خم حتو يقرب حفش شاوي كل نقرب زلو حتوتات اقدمو مستملسو بودس بيتك سيانا ازو لومي زكاتع زلو بقدست أورثوذكس تاويت وهادو بيتك سيانا زامن زختل بمن قدي قالك زيابير زمالا لسب اي كاتع علوني زكاتعونا يكونان مناتو برهان عالم حواري باولوس تايز بلنا كت نموتي وره بزعم متاينا عند كاتا تنكات عزلنا بزعم متاي جي تمرت بيت كريستيان زي مهار تمرت بيت كريستيان زي مفلات بمنقد بيت كريستيانن بمنقد حق እግዚአብሔርን زي ممللاس كل زي اب كتعيو زوتوكا كتاخا سعرن تسعرن بزي بلو تي كت ممليش نابكال قطعات እንዳገበረ نابكال انفتي زخيت لذا قدس بيت كريستيان ندق اجن زغبا تمرتي اسنيقا حجس لزلوا تحجر ما حق እግዚአብሔር ስለዝخيد مالتي بحفشو نايتي ጉዳይ كنعاتو تراقينا سبيت خادو ويس عديخا تقدم ازي مقدام تفوتو تمرط زبل كله اب تحت فقري زسر نياتو انسي نسبيتي ديز فوتو نديك بلن كلهو اب تحت فقري نسبيت خاديخا تقدم وي دما نديخا تقدم اب تحت فقري نمن يخا تمرط زبلكا اب تحت فقري كل ما أسري فقري نياتو حادث سب كقدم زخل بفقري كمرة زخل بفقري فقر وانا نجر سلازي بمن تصير تمرت قدس أورثوذكس تاويت وهادو بيت كريستيان ناينا نريزلنا نازل ما أبقداماي قرنطس معرف 10 زلو هاي قال من شي موكسي ناينا نوست بزعبا فقري سفيح قاليصو فقري كن ايتقنني عيزبل بمنصر مصحف قدساوي انت رارينايو حدا اكال انت دا تفتيو اتحدا اكال انت زي تفتيو زتاي نغبرو لنا نكريستوس نغزازيلنا بمنقد فقري فقر كن معري بهالاي كا اتحدا تفتيو اتحدا خا كن منتاي كستوفوتو ندحر نبلا لنا خا فقري ايتقنني عيزبلا افتام عرف نسا سلازي از زعبازي اب تحت فقرينا نريو حدا سب زقبر منصر زلو فقري حدا سب زمرص منصر فقري انا كريستوس يمرص بفقري انا كريستوس يقدمه بفقري كل ነገር ድማ ኣብ ትሕቲ ምንታይ ዝተማከለ ኣብ ትሕቲ ፍቅሪ ስለዚህ ብመንጽር ዝናይ ብርሃን ዓለም ሐዋርያ ጳውሎስ እንተራሪናዮ ፍቅሪ ኣይተቀነንያ ንዓይ ጣዓመኒ ትብልና ኣብ መንጎ ክልተ ኣካል ውድድር እንተምጽኻ ቅነ ተምጽእ ኣለኻ ምክንያቱ ነቲ ሓደ ከተቆኖ ነቲ ሓደኻ ሓፋ ቢልካ ነቲ ተውርዶ እንተዳ ኣለኻ እንደገና ድማ ምክፋል ትፈጥር ኣለኻ ክርስቶስ ብፍቅሪ ኣይተፈላለየ
ስለዚህ እዚ ዛዕባ እዚ ኣብ መንጎ ኣደን መርዓትን ወይ ድማ በዓልቲ ቤትካን ኣዴኻን ዝብል ብመንፅር ፍቕሪ ክንሪኦ ከለና ሕጂ በዚ ናይ ሐዋርያ ጳውሎስ መወከስ ወሲድና ሽዑና ቤና ንኸይድ እግዚኣብሔር ብዛዕባ ፍቕሪ እንታይ ይብለና ፍቕሪ ምምቓል የብሉ ምክፋል የብሉ ኩሉ እኩል ይማዕረ ፍቕሪ እግዚኣብሔርን ፍቕሪ ፍጡራትን ግን ፍልልይ ኣሎ ነስተውዕሎ ፍቕሪ እግዚኣብሔርን ፍቕሪ ናይ ፍጡራትን እቲ ዋና መጪ መሰረትና እግዚኣብሔር ፍቕሪ ፍቅሪ ማለት እግዚአብሔር ይዝብል ሐዋርያ ጳውሎስ ሓቀይ ስለዚ ብመንግጽር መጽሐፍ ቅዱስ ተራይና ፍቅሪ ምስበልና ፍቅሪ እግዚአብሔር ነስ ፍቅሪ እግዚአብሔር ዘሎ ሰብታ ይዝገብር ቃሉ ሰምዕ ቃል እግዚአብሔር እንታይ ይዝብል ትእዛዛት ኣሎ ካብተን ትእዛዛት ሽዑ መሰረት ንመጽእ እንታይ ይዝብል ፍቅሪ ብትእዛዝ ማለት እዩ ቀዳማይ ንፍጡር ዝብል ንእግዚአብሔር ኣቦታ ሃልዩ ሽዑና ፍጡር መጽእ ብመንጽርት ናይ እግዚአብሔር ኣምላኽ ትእዛዝ ፍቅሪ ንእግዚአብሔር ዘለካ ፍቅርን ንፍጡራትን ንፍጡራት ዘይተፍቅር ክነስኻ ንእግዚአብሔር የፍቅር ተራኢልካ ንእግዚአብሔር ሓሳብ ትብለለኻ ንእግዚአብሔር ኣፍቂርካ ንፍጡራቱ ዘይምፍቃር ሓደ ንፍጡራት ኣፍቂርካ ንእግዚአብሔር ዘይምፍቃር ማለትካ ትዕቢት ምቅላል ስለዚ እግዚአብሔር ካብ ፍቅርና ቃሉ ንሰምዕ ቃሉ ምስሰማዕና ትእዛዙ ነኽብር ብትእዛዙ ድማ ፍቅሪ ይገልጸልና ካብቲ ፍቅሪ የተቀዳማይ ትእዛዝ እንታይ ዝብል ንእግዚአብሔር ኣምላኽካ ብኹሉንትናኻ ተገዛእዮን ኣፍቅሮ ብኹሉንትናኻ ተገዛእዮን ኣፍቅሮ መንጽር ንእግዚአብሔር ዘለካ ፍቅሪ ንእግዚአብሔር ኣምላኽ ትግዘኦ ተኾንካ ትእዛዛቱ ክትኽብር ኣለካ ንፍጡራት ዝወሃብ ፍቅሪ ክትልግስ ኣለካ ፍጡራት ክንብል ከለና ኩሎም ቅዱሳን ካብ መላእኽቲ ጀሚሩ ክሳብ ቅዱሳን ከምኡን ቅዱስ ቤተ ክርስቲያን ሽዑ ድማ ናብ ፍጡራት ምስ መጽና ድማ ተቀዳማይ ንሪኦ ኣቦኻን ኣዴኻን ስለዚ ብመንገድን ፍጡራት ዝወሃብ ፍቅሪ በቀዳማይ ደረጃ ንሪኦ ኣቦኻን ኣዴኻን ኣኽብር እዚ ንወለድኻ ዝወሃብ ክብሪ ብመንጽር ፍቅሪ ብድሕሪ ዝመጽእ ኤፌሶን ምዕራፍ 5 ሰፊር ኣሎ ሰብኣይ ንሰበይቱ ከም እንታይ ከፍቅር ኣሎ ከም ነፍሱ እንደገና ድማ ሰበይትኻ ንሰብኣያ ተኽብሮ ከም እንታይ ከም ንጎይታ እጂ እዚ ኩሉ ኣብ ትሕቲ እንታይ ዘሎ ኣብ ትሕቲ ፍቅሪ ዘሎ ወላዲ ንውሉድ ምፍቃርን ውሉድ ድማ ንወላዲ ምእዛዝን ከዓ ተቀዲምና ዝበለና ኣቦኻን ኣዴኻን ምኽባር ውሉድ ድማ ነቡኡ ነዲዩን ከኽብርን ክእዘዝን ኣለዎ ወላዲኻ ንውሉዱ ከፍቅርን ክፈትን ኣለዎ ኩሉ ዝኽንሪኦ ከለና ግን ኣብ ትሕቲ ፍቅሪ ዝተማእዘነ ኩል ከሎ ሐዋርያ ጳውሎስ ኩሉ ነዚ ክገልጽ ይብለና ኩሉ ግን ብኸም ፍቃድ ኣምላኽ ኣነ ሓደ ሕቶ ሓተካ የማነይታ ዓይንኻ ድትመርጽ ጸጋመይታ ዓይንኻ ክልቲናተይ እንደን ከመይ ልኽመርጽ ትሕቶኸም ይመጽእ ዘሎ ብንጹር ክትፈልጦ ዘለካ ምክንያቱ ሓደ ቃል ይኸወስደካ የማነይታ ዓይንኻ ድትመርጽ ጸጋመይታ ዓይንኻ ምስልካስ ሰጋ ኢልካ ኣለኻ ዓይንኻ ድትመርጽ ኢድካ ኩሉ ኣካለይ ክጉድል ኣይደለን ኢድካ ድሕሸካኸ እግርኻ ኣይመርጽ ሙሉእ ከምታ ዝፍጠረኒ ሙሉእ ክኸውን ደላነ ነዚ ክገልጽ ሐዋርያ ጳውሎስ ሕጂ እውን ኣብ ቀዳማይ መጽሓፈ ቆሮንጦስ ምዕራፍ 12 ከም ዝብለና ሰብነት ብዙሕ እዩ ግን ከዓ ሓደ ኣካል ኣካላትና ብዙሓት እዮም ግን ሓደ ስጋይ ሰብነትና ብዙሕ እዩ ግን ሓደ ስጋይ ሽዑ እንታይ ይብለና ሓደ ካብ ስጋ እንተ ተሰቀየ ሙሉእ ኣካላት ይስቀ ሓደ ካብ ኣካላትና እንተ ደኣ ተሓጒሱኻ ጥዒቶ ኮይኑኻ ኣባ ኩሉ ተይ ኣካላትናኻ ብሓባር ይሕጎስ ሽዑ ነዚኣ ከዓ ምስ ሮሜ ምዕራፍ 6 ዘለና ቃል እንተ ደኣ ተኣሳሲርናያ ብሰብነትካ ንእግዚአብሔር ኣምላኽ ኣስምሮ ብኩሉ ሰብነትካ ምኽንያት ጽድቅ ክትገብሮ ኣለካ ሰብነትካ ምኽንያት ጽድቅን ምኽንያት ሰናይ ምግባር ክትገብሮ ኣለካ እቶም ኣካላትካ ተባሂሎም ዘሎ ሰብነት ኣካላት ክግለጽ እንከሎ ሰብነትካ ጎይታ ዓለም ኢየሱስ ክርስቶስ ኣብ ዝበነ ስጋዊ ኣብ ወንጌል ማቴዎስ ምዕራፍ 5 ተሰፊር ዘሎ ብዛዕባ ዓይኒ እንዳበለ ከዓ ንፍትሕን ንሰብኣይን ንሰበይትን ንኣካላትን ብምስጢር ኣራቒዩ ገሊጽልና ኣሎ መዝሙረ ዳዊት ይዝብል ኣፈይ ብምስላ ኸፍት ብምስላ ገይሩ እግዚአብሔር ዝተናበወ ቃል እዚ ኸ እንታይ ይዝብል የማነይታ ዓይንኻ እንተ ዳ ኣስሒታትካ ካብ ምስ የማነይታ ዓይንኻ ሲኦል ተኣቱ የማነይታ ዓይንኻ ጎጥቂትካ ደርብያ ብግብሪ ዝፈጸምዎ ኣለዉ ኢድ እግሪ ብል ስለዚ ሰብነትና ኩሉ ኣካላትና ንጽድቂ ነገር ክንገብሮ ኣለና ሓደ ሐዋርያ ጳውሎስ ታይልና ኣሎ ቀዲሙ ሓደ ካብ ክፍለ ኣካላት እንተ ዳ ተሰቂዩ ኩሉ ኣካላት እዩ ዝስቀ ማለት ዓይንኻ እንተ ሓሚሙ ኩሉ ኣካላትካ ይስትንከፍ ሓደ ካብ ክፍለ ኣካላትና እንተ ጥዒኻ ኩሉ ብሓንሳቢኻ ዝሕጎስ ብዓይኒ ዝምሰል መኒ
سبيتي بيد زمسل ولادي بإجر زمسل كا بيت السبي زي قدسنا قدس أرثوذكس توحيد بيتكسياننا تمرتي بترجمي مالتي هجي مول أكلات يلقى لنا له هاوريا باولوس حتى كا عين خادخة تقدم إيدك ويسقرها عين خادخة تقدم إيدك أجرها مالتي جن هاوريا باولوس تايلنا نزله حدا كاب كفل أكلاتك أنت تسقي كل أكلات السكة حدا كاب كفل أكلاتك أنت راتعها كل السبنات يزحقوس أب أكلات قددم يلا أب سبنات قددن كم زي إلا أفقر خاء أمونغو سبعي أمونغو سبيتي أمونغو ولود أمونغو بيت السب مقدام زبحال يلن فقر قددم زي كونس فقري نمعرو كل سلسوخان أبنات بتا إفيسو معرف حموش تزل هايلك ألترارينا يا أنت يزبلنا سبعي نسبيتو كم أنت كفكر له سبعين سبيتو كم أكلوا كم نفس مش حكي دجنا دم أبناي يوحنس ملك ترارينا خان تبلكا نبص أكا خم نفسها فكرة تنكر هيك نسبيتها خم نفسها مفكرن نبص أكا خم نفسها مفكرن سلزي كاب سبيتها خم بص أكا نمن كند تفكر تزبلكا تايتم لازم تقص تنكر حدا أبوبوت أنكن نتوان إذا تايلك له نسبيتها كم نفسها ها أفكر بيسأكا كم نفسك نبصأكا خم نفسك أفكره نعرك خان سبيت خان زيادة من تفوت نمن تفكر إذا حطوا زي كل عالم كله قدن كرادم أب كرستنا نزيل وددر أب كرستنا نزيل مكفال أب تمرت بيتك سيانا زيل تمرتي سب ببعض الزمس وفلسفنا وحسابات نالبات أبز حجي ناي قداي حماتن ناي قداي مرعاتن زلال إزي قدامه تمرت رامبر بيتك سيانا وتمرتي كونا حمات رقمتك تكون تقل سيتي سبعي حسمتك تكون تقل زبل إزي قدامه ومبر تمرت بيتك سيانا يكونا أب تمرت بيتك سيان رقمتن حسمتن زي كوناسي فقرن سنيتن موحد نيت تمرت بيتك سيان وانا تمرت أبزقن كتردو زلكا جن كبر سبيتن كبر سبع عدنجن ببيني كمان سنة ينقى أتي ندز قباء كبري نسبيت زي السما معلو أتي نسبيتي زقباء كبرها ندز زي السما معلو مصدقها بركب مدكسكا نعم أي السما معني كبر سبيتي بينيو كبر الدخاء بيني أب كبر تحت مقدام يكون أب كبري أتي ندز قباء كبري عدنا تاو خبر اختبال لك أتي نسبيت زوهاب كبرها نسبيت زقباء كبر اختبال لك نديخان نسبيت خانجن أواقع داقا اختواقن يبلكان أواقع داقا خورد يبلن كرسنا ناي وددر يكونن ناي فقرن سنيت ناي موحدين ندز قباء كبر له نسبيت زقباء خبر له نبوز زقباء خبر له نولار زقباء خبر له كم تقدم كل كبرتات زقلصنا نعركها نخل نجر زوهاب كبرتات له نناتو إزجن وددر يكونن نعوز سما معفيت زقبره أنتو يسجايلك عين خان إيد كان إجرام سولقاس وايلك وأكلات كان ديم سبيت خان أدي خان دك خان بيت السب كان دم أكل كام أبن النحدم وددر يلا كم يجير كانين كتقدم يماني عين خا تحشني لك أزجامي تخدر بيع إزجن مستيرجن على عين زمسل انتايا إيد زمسل انتاي إجر زمسل انتاي أبز خرد عنا زلوا بتمرت بيتك سنة بترجع من تمتسينا جن سبيت كبر سبيت قدن كان جلت كبر سبيت انتاي سبيت خمالت أكل كا سبيت خا حفت خا سبيت خمالت حفت خا سبيت خا أكل كا حفت خا مخانا كاب قلنا خا وزع نياتو هيوان كاب قلنا قدام يترهبا حفت خا عصم خا مخانا ويدما ناتك عصم مخانا دما كاب عصم خا وزع سبيت خا مخانا دما دقافيت كا الذكر ناي سبيتي حدا كبر الدخان مزا أدى مالت أفموت تعيمايا تولدك كينوت ناي 3 عامات شدي شورحي ناي محزل ناي صبا ناي كال خال تولد كبهال كله أفموت سعيمة صعري ناي حرسي أدى طريات كتردو تخل دك تبعتي خنوصحي نخلنينا كرد أنا هيك اللي تسعي نرسع لنا مش كبر السبعين كبر سبيتن كبر ولادن كبر عدينا نزلنا أبو مالت دما كمل الكون أفتنا سبيت سطر عيون عد كرسا قصعة ندك تعبي بتأميان كلا سبات وبيت نحفكاني عند بخخا ولا تأميان كلا ولا تسيمان خلا زي بالله كنا ساجن تسأمكوا أخذ اللخا فقرد خمزي أبو مالت نقوله دخ عبي مريت حمد يزلحس
زؤتون زيؤتون يزات يصرف يوارد نمنتاي ندق خعبي ولاد مالتك صباح نغو نبونا دين زتصور زعلي كبر سبيت خا نعاخا زمسل سبن بشنكا صواع ولادن نعاخا صباح نغا خطورن زخلكا ولاد تهبه كبر دزي كبر سبيت زي كبر سواعي زي كبر ولد زي سلاز نزي امتى خاتبلو ننحد حدو استتحاسه حدا اكل سبنتي ستف عيني ايد اغري بوزحي ግን حدا سغا خمس بلو سواعي سبيت ولاد ቤተሰብ كل دمانتاي حدا عينخا انترات غوديل تنخ خلخا ሙሉ አካላትካ ይስቀይልወሉ ኣብ ክርስትና ውድድር ዝባል ኣፈር ውድድር ዝባል የለን በቅዱስ ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ቤተክርስቲያንና ኣብ ቃል ኪዳን ክመጽን ከሎ ኣሞንጎ ኣደን መርዓትን ዝብል ኣሞንጎ ኣቦን ካልእን ዝብል ክመጽ ከሎ ካል ነገር ዝብል እዚ ትምህርቲ ዝን ቀሊል መስል ዝኽትዕ እዚ ኽትዕ ዝን ቀሊል መስል ሳዕቤኑ ግን ከቢዲ እትሕተ መጽ ዘሎ እንታይ ዝብል ዘሎ ኣዴኻ ደ ተቀድም ሰበይትኻ ንመን ይትሕቶ ንወድ ተባዕታይ መጽ ንጓልን ስተይትኻ ዝኸውን ሕቶ ኣለኻ ኣቦኻ ደ ተቀድሚ ሰባይክ ንውላድ ዝኸውን ሕቶ ካለ ኣዴኻ ደ ተቀድም ኣቦኻ እንታይ ትደሊ እትዕላማ ክብጻሕ ተደሊ ዘሎ ተዋና ነጥቢ እንታይ ስለ ተደሊ ስኻ በመንጽር ወዲ ስለ ዝመጸት ያጠሚት ከያ ዘለኻ ኣነ ክጥምታን ከሎኻ እስከ ንጓልን ስተይት እንተ ትሕተት ንመርዓትከ ሰብኣይ ክዲ ክትፎቱስ ወይስ ኣቦኻ ንመን ተቀድም እንተ ዝብሃል ሓደ ውላድ ዝመጸኻ ነት ውላድ ኮፍ ኣቢልካ ነቦኻ ደ ተቀድም ነዲኻ እንተ ትብሎ እንታይ እዚ መልእኽቱ ነጥቡ ጉዳይ ናበይ ኩሉ ግን ነናቱ ክብርሎ ኣብ ክርስትና ውድድር የለን بمسرت قال كده أنت متسيناون نزخ نري أنت لا متسيناون كده أرثوذكس تواهد بيتكسياننا نقال كده أنك تأسرهم كلاون بمنصر مسحة كل سرارينا يوم سواء سبيتن حدا أكل كم زخونو ملوكوتن سبيتن واحد له سدران داودن سدران داوالن حدا أكل يوم زخون حدا سدرا بيت يوم زخون ولدن داودن حدا سدرا يوم زخون سبن ملاختن حدا نخون له حزبن أحزابن حدا زخون له مبلعن مستن حدا خمس خون سجان دمن حدا خون زرق مستيري زلو بتوحدو نتحدث قبرو እግዚአብሔር ሰባይ ፍለ ይخبلن كله نسوعين سبيتن ጥራ ይኮን حدا ገይር ዘሎ በታኽ ንሪያ ጸናሕና ትምርቲ ስድራ እንዳወድን ስድራ እንዳጓልን ውን ታኾይነም አለው ወኮን አሃደ መሬት ሓደ ጉስነት ዮም ኮይደም ዘሎ ሓደ ስድራ ኮይነም አለው አቦ ወዲ አቦ ጓሊ አደጓል አደ ሰባያ بخلتي ጾታ ማለት بخلتي ወገን ዘሎ ማለት ስለዚህ ውድድር ክትልካ ኣብ ክርስትና በይነኻ ተወዳድሮ ኣፍቅር በይነኻ ተወዳድሮ ነና ቀዲንካ ነን ከተርፍ እትተለኸኻ እንታይ ስለ ዝኾነ መደምደም ታብሕጽር ዝበለ ነዚ ኣኽንሪ አንተ ራኾይና ግን ክብር ሰበይትን ክብር ሰብኣይን ክብር ደን ክብር ቦን ክብር ውሉድን ኩሉ ግን ነናቱ ክብርሎ ነደ ዝምልከታ ክብርሎ ንሰበይት ዝምልከታ ክብርሎ ተቀዲሙ ዝብልካ መሰደኻ ብርክብ ተላጽ ኸድቅ እስተኽል بفقر مساجن كتحنقط خليها ندز جبا خبر سلا زخونة نسبيت خاد دك استخليها مش علامات ولا خمر عخان سوس سلا زخونة كاب بحنسا محدر زركبك ولا هي بسط وطني أملاخ سلا تقبل كبر سبيتنا يبينيو كبر ناي أدخا نبينيو جن أب كبرتات مبلي لا زبحال جن يلا أنا حد حتى كا أقعد أمو حساس الداخل مثلا نجزا إيش حتى كا عرفت نفسها أبوها إنه كيد عارف له نسخة مصدقة تنبر الله أديها أدمت سجيبة أبهاي قال 7 عامات كوينا أنا قولي له الله خبكم مصور أمين نفسها سبع على كتم حضره له تعالوا لابزي تقول كنات بس حلا السخة حساس للداخل أنا يجزاها كله وراسي نتبيتن كل نجنك وراسن السخاخ كتمر عن كلها نسبيتها أبي متخا من أفتح أنت تقصيخ نجرك كاسل الدلخة إتا تجلس أزلا سبعي أبوون أديون حديقو مسبيتن يوعد كلهم كحدا أكل خون مش حكي مشكلتي حدا أكل خون بركز ونقول ما تمرف عصر جات السفير زلوي يكون السكلة تسكع الله هذا السكع زجزيابي راح هذا جبر زجزيابي راح تستعمر سبي يفلت نتجزيار عمل حدث جبر سبعي فليه يزبل أنا حد حتى حتى كا سبعي أبوون أديون حديقو مسبيت واحد بل ندي حاجة في كم مسبيتها جوجا خام فلا خدو كتمل سليك نايد لك كان ترديتك حساس للدقها أديخات عنا قودي لوالو أبوها يلن كلهم حواتك حدارم ووصيهم والو أديخا على سبزة سعزية سخاخت عليها تسانيخا تمرعيخا تقص مصحف قدس أبوهانا أديخان حدق يزبل أبوهانا أديخان حدق كلنا أبوهانا سواي أبونا أدين حديكم السبيت وواحد
مرعات كأ كم يجرا مسدخ خمت أنت تبلك أستعد تقبل إذا عين حتى يمزح حتى نازل لوز حتى زي تلوخو نتصري فيوس يعبيخا بيمنتخا مركب صعبين جن انتعي أمون قصب حدار بزق على زي مشونجو قاعد تدربي زلوا كندي كرف استلعي لخون خل كندي شجر تخسي تخون خل نبي الحر حجز مسرتك أمونجو ودن قالن حدارك انتعي تلوخو إذا حلف زلوا نزبنا أمتشر عشان نبلو لواجن وانا زنجرجن عالم سنة عنياتها يكونوا فلسفات زي كونس بيت كريستيانا نسخان بعلخا مس بيت حد أكل كتكون وانا نايت حدار وانا نايت قال كدانكا بيت كريستيانا بيت كريستيان انتهى تبلك تمرت بيت كريستيان مسمع قديفهم نحد زمت سن حسابات قال إلهم ناي سبات انت مكات عارستي انت ناي متأمتي بزح فلورس انت ناي بيمنت مركبي تبعي لزفنو اب تمرت قدس بيت كريستيانا اب سب حدار انتي صعبين نولد من الوقت زبخل كلخ نحد موقع نحد من عدا يكونن بيت كريستياننا طباباوي كايدا سله تخيد صعبين كن كبي كتعني موت يزمرح نخت عزبصح ነገር አይኮን ክብር ደለዎ ክብር ናይ ሰበይ ተኻሎ አዲኻ ነታ ተምጻ መርዓትካ አዲያ حمات كم زرقمتي نونوتا سيتود قال زبال ازي سنفنا حمقتي تمرت قال كيدانن تمرت فقرن تمرت بيتكسيان زغبا زي تمارسب زحزو سنفناي تمرت مصحف قدساوي تمرت كريستوساوي تمرت بيت كريستياناوي تمرت قال كيداناوي بزغبا استمهره جن اديخا اديخا اذا تمرت بيت كريستيان نحنا اب طرح غولغول زله زخيد كيدتنا حمقت وي دما ناي تحساسبا وي دما ناي مريچ حمقت اكايدا زخيد ازي كنا نحنا نقتلو تمرت بيت كريستياننا قدن قرادم سواين سبيت متتاو زفقدك እግዚአብሔር ይዛዘዘ ኪዶተኻ አለው ስለዚህ ከቤተ ክርስቲያን ወይ ድማ ካብ እግዚአብሔራው መንገዲ ፈንጊጡ ወጽዩ ሳዓሪሩ ባዓል ሰብ አነ ነደ እስፎት ባዓላ ተፈልጥ መርዓተ አነ መርዓተ እስፎት ባዓላ ተፈልጥ አደይ ምባል በተቀዲሙ ትርጉም ናይ ፍቅሪ ቀዳማይ ቆሮንቶስ 13 መስፈርታ ተገሊጽ ዘሎ ቅንኢ ምቅድዳም مجهر كم زي تاتخاتم زلخا حدا فتيخا حدا فقري حدا فتيخا انا حدا ختصلى حدا قدينكا حدا ختصنف مخالكا خا فقر جوجاجل كلخا اب كرسنا فقري اي جوجاجل اي قرادم كل معري نهصان زخون فقر له ندز غبا فقر له نسبيت زغبا فقر له لبو اخن بلو ندلن حزبنا كن مس بيت كريستيان مس እግዚአብሔርን ስተአሳሰር ትምርቲ ካብ اب መራخ ብዙሃን ዋና ዘይብሉ ፍኑ ትምርት ዝወሃብ መስማዕ تمرت بيتك سام اسمع يولص نالبات عخا قليل كمسلك اخمرن نعي بولق نخيبهاني زمصت الملخت سلازلا امونغو سب حدار كيتهرف از غداي زي شجر فطير من زطجو من زمص حسابات نمنتاي حزبنا كن نمرحت امنتن بيتك كريستيان تمرت بيتك سان زي كاي تازبولكو حال كيترسا صحاب قدس تايزول زليلنا سواي ابون ادين حديغو مسبيتو وحد نبي اخات غرفه نديها بين قديفك بحممتاسي مس بعلت بيتك مقماتك نغزيابير حقيسك الله مالدي تزاز كنت يزبل ابوخنا اديخنا خبر ترجمتك مرجم عد مرجم ابو زبال الله زعناني قدن قدادم بعلت بيتك فقر خانت اللوا فقر ولد خلوا اسخا فقرنا بعلت بيتك نحلالخا فقر سدرا بيت عليك ترغون قال كيدان سدرا ندا ودن سدرا ندا غادن حدا يمزخون كم تسخان مس بعلت بيتك حدا تخونلو حدا خنبل كلنا كو بايمرو زي بصح كلتو بانصار صوتا كوي بتمرت بيت كريستيان كن حدا برقيق مستير بملكوتن سبيتن بيت كريستيان تمسلو مثالي نسخا كن ندز غبا خبر اختبالك نسبيتها حز غبا خبر اختبالك نوبخا زغبا خبر اختبالك نولد زغبا خبر اختبالك نبصتك زغبا خبر اختبالك فقر خنبل كلنا زغلكم تنتنو صحيح حنتي كي توقسي تحلف نزي امنت خي ترفن احنا نفكرينا نزي امنت اتفقر كنت عين فقر مخانن كنغرك نحنا نصلو كن سيطان نزي امنت نصلو صلو كن حدا ነገር አለና خفء منفسه توشتم حاضر زلو خفء منفسي نامن نزي امنتي نخحتي منافقان كي ترف نعم زمت فقرون نهبينا بناي سنه طبب نالبات نزوم سنه طبኛታት حواتنا متنكاف كيمسل بسنه طبب زمت ملختات كن ازي حدا غنياي أنا حدا قال لي سنتي ذكرنا إيش تخلناس أب تي في إرت حلف نورت حنتي درف سمعة ذكرى مالتين درفين سمعنا جن قديتها تسمعوا نجار له هاي ما نوتها بزاي قدس
عليتها بزي قدس قال المسيس هايمونوتها بزي قدس هايمونوت قسي خاص فرات مص مسرتي إنت هايمونوتي السخاخ مرأته خانك قدنك أنا دن كمان بقداي إمنت كمان كتزارب ترى خانك بقداي مسحف قدس كي تعرف كتزارب تخانك مس كما خازقنا أماني تزارب مس كما خازقنا أماني تراردا كما أماني تخا قرص سبتمنس بسنة وبزمت حلف مرأتك أنتي هايمونوتها بزي قدس بلي عبد الفتاح زلي زبز حسب دقمو سب هايمونوتها أنت بزي قدس تخيل زملكتنا يكون على هايمونوت مسرت كل نجار أمنتي بجك حنتي ولد وهاد إلى التأمين قدس أرثوذكس توهاد هايمونوت قال كم أمنته نحن ينفلت علينا مفلات مالتنا تابع في سنة 4 حموش السفير زل حدا قويت عاد أمنت حدا تنكت نوع ودق مقبار سلازي إذا ما دقت زي حدا جناي تملي سقون تسفى قبر بحس الولد تمرت بيتك سنة تعالوا أنا قنتها حزبنا نقول أمنت متأثر زلوا كاب قدس بيت كريستيان زوهاب تمرت تنبر نخمز عينتها كاتعي السب كم يجير كاتو جاجل كم يجير كفيو تعبي كم يجير كابو منصر ما أتاوي تخعوتولو جنكع أب هايمانوتن أب فقرن أب منفسن أب حدارن أب يوتن زخفافل كبيد نجر كنت نقول لك بعنا كبر حبل الشيء قال هي وتسمع لنا كبر ربنا قسيس تولده بتعمي دس دبل سناي قالي እግዚአብሔር ጸጋ ብረስ ጸጋ ይብዛልኩም ከህነትኩም ይባርክን ይቀድስን ከህነት ዘካርያስ ይጎረልኩም አሜን እዚያ ክትበር حل እዲ ጽበን ይራና ኸ ወላ አነን በዓለይስ አደይ ቀደም ሰበይተክ ብናተይ ሐሳብ ደሐሰብኳ ፈለማ ማስሜዳም ሰማዕኳ ማለቲ ደሐርግን እንታይ ከገደሰኒ ብናተይ ትንታነ ዝኸዶ አባት ነፍሰይን ምንታይ ዲሒዘዮ ሃይማኖተክ መርሐና ሃይማኖተክ ከሪእነ ትቁንዕ መንገድ ከሪእነ ደይኮንኩን أبات نفسي ناين السحاب ويكاسهم يخم زي انترسوين مسيام زلوا قربيت جزا كحتى مالني زبلي بزا علامة زي تداولنا تراخينا مالتي بتعم عجيب ولا دس دبل ملسي برجز بريحات اللي سخنتها ندز متن فقر له نسبيت زمتن نولاد من زمتن على نبون زمتن نقول لسب صدق خلاص فترة قالك جبرين من قست ما بحد يدي صدق تزاز عم دخلني تنايك إسار نكسر نقولتها خا نقولتها ننا تزوج ملكوتا نقرأله زوج ملكوتا زي بوليتيكا ويرم هجرة وتملكتكم كزحل في بايبلي كالي ما صحفكم سوينا نزارب زنا تهكل وانجيل ماتيوس إسران كلتن دل خا 10 حمشات حيزة باهم هي قطعمكم إلنا دا علنا كلنا دمسة كان شلنا زي حسب زي مسيات النعيوين انتهي بقى لعلو قويتادنا نحن خلنا مرة مرول نتقال بقى قوي فريساوين نقول تخفتن ولا ما بزمت ثلاثي جبرن كيسار اسمها جبودي دبل حطي كفاته وتحطي يس برجت شو قويت ادم اللي ساقال جين قويت مسرت سلا زي جاكوين اتناي كيسار نكيسار اتناي قويت خان قويت هابو بدبل بحط نحطهم بحطه غيرو عفونكم زت حزم سلازن السخاد ما بزي دياقون ودي نسبيت خاص قبا كبري بزا قطعه سرات قال كيدان زبل ناي شمون تورح كورس مساي تمهار كاخ تاتمرت وسيد كاخ تناي دي خاص قبا خبر تمهار كالخا نايلو مسلسل عمت كلت عمت اتن مرعات كاز قبا السخاخ تكون زقبا كان مرعاتك السخاخ تكون زقبا كان ديخا نوبخان السخاخ تكون زقبا كان ولد كان ازمات كان تنغيرلو تمرت بيتكسيان مدمدم تاغن كوليفكا زلخو حزبنا خردو زلو تمرت بيتكسياننا كاب بيتكسياننا كان مرحت بيتكسياننا كسمالو انتي جن رداكا حزبنا نتمرت بيتكسيان كيفلطه بخالوت تايغبرالو ايمرو تبريزو سانكف سنفل لخونالو اذن تاي زرداك معرخ ندزي حزبنا كاب بيتكسيان كاب قال እግዚአብሔርን كاب بيتكسيان تمرتنا رحيقو مهلاو يزرداك اذا ايكاتني مدمدم تاتاني مجمر تازبلنا كت نمو تمره ازلومي زكات عزلو قدم زي يكاتي ازلومي حتى قريب زلو قدم بقدس بيت كريستياننا اسرو مطلل قدسانا استملسي أمانة يقدس أرثوذكس توهاد بيت كريستيان تمرتيني أبو بيت كريستيان تقبلت خنكا نزعبو خاتمرت مقبال ببيت كريستيان تجزأ أنت مزاز أنت راح خنكا اتقال كيران كتأسرك خلا بيت كريستيان كتفلت لك بحصر ولكن أبو خان أدي خان قداف مالت جن عميق مستير الله مقداف مالت نبخا مقداف ندي خان مقداف مالت أيقونا كبر عدن كبر بون كبر سبيتن كبر ولادن زقلت عميق مستيري كبر حبلي امين قال هو تسمع لنا ابونا بدقامي بتعم دس دبلي انا وين بارهلي كافت تتصبيد موصخنا لعل بارهلي مو እግዚአብሔር ካ ጸጋብረስ ጸጋ ይብዛልኩም بتعم دس دبلي እሺ ስድራ ቤት እግዚአብሔር ከመጨኒኹም
ናይ ሎማዓንት ወቅታዊ ጉዳይ ሕቶታትና ኣብዚ ዓጺና ኣለና ንዝመጽ ወቅታዊ ሕቶታት ተዘሊኩምን ኣብ ቦታ ኮመንት ብምግዳፍ ሕቶታትኩም ክምለሰልኩም ንጽበ ንዝነበረና ግዜ እግዚአብሔር አምላክ ባሪኹን ቅዱስን ስለዝሃበና ክብርን ምስጋናን አምልኾን ውዳሴን ሎም ንዘላለም ንዑ ይኹን ስብሐት ለእግዚአብሔር ልዑል ወለወላዲቱ ድንግል ወለመስቀሉ ክቡር አሜን። ኔስታሊ ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ዩቲዩብ ቻነል ኔስታሊ ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ዩቲዩብ ቻነል ጎን ጎንቲ ትምህርቲ ስልጠና ኮርስ ያሬዳዊ መዝሙር በሁሉ ቋንቋታት ስነ ጽሑፋት ዛንታ ቅዱሳን መንፈሳዊ ልብ ወለድ መንፈሳዊ ፊልም መልሲ ንሕቶታትኩም ፖድካስት ካልእን እትልቦ አገልግሎት ተወሳኺ ምናይ ቅድስት ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ቤተክርስቲያንና ስርዓት ቅቡላት ዝኾኑ ዝተፈላለዩ መንፈሳዊ ንብረት ንገዛና ንቅድስት ቤተክርስቲያን ንህያባት ንሞባ ንኻልእን ዘገልግሉ ህያባት ወይ ድማ ንኻልእን ዘገልግሉ ንብረታት ናብ ኩሉ ዓለም ትልኽ ንዝያዳ ሓበሬታ ንምእዛዝን ንምውካስን በዋትሳፕ ቴሌግራም ተደምሮ 251 979 53 2281 ወይ ድማ ተደምሮ 951 5 21 23 92 56 ቀሲስ ተወልደ ገብረ ትንሳኤልካ ምውካስን ምእዛዝን ይካል። ኔስታሊ ኦርቶዶክስ ተዋህዶ ዩቲዩብ ቻነል